السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آه، أنا وعدتكم إن شاء الله كل فترة بعطي وصفة أعشاب أو وصفة مجربة حتى. يعني اللي بعطيها الوصفة وصفة إن شاء الله رب العالمين بتكون مجربة، ما حد جربها، أنا جربتها شخصيا، وهذا الكلام من سنين. في وصفة بسميها المائدة الملتهبة، طبعا تخص الرجال، هم أدرى بذلك. هاي الوصفة خلينا نكوع. هاي الوصفة آه عسل. طبعا كل الوصفات اللي فيها تغذية وقوة ونشاط، العسل يدخل في مضمونها. إذا حبيت تعمل كيلو عسل أو نص كيلو أو أقل حسب هالموجود عندك. طبعا كيلو العسل عايز 200 جرام من حصلبان بكر، الكل بيعرفه. تروح عند العطار تقول له بدي حصلبان ذكر. الكيلو 200 جرام، نص كيلو 100، ربع كيلو 50 جرام، لا تكثر. إما طبعا عملية طبخ بدها تصير، تطبخ العسل على نار هادية وليس نار كبيرة بتنحرق، نار هادية. بدك تصبر عليه، العملية بدها وقت. بتجيب الحصلبان، إما بتطحنه أو بتحطه حب تيذوب كامل. المهم المطلوب إنه يذوب جوا العسل مع الطبخ، يظهر عندك مع خلال الطبخ رغوة. حاول الرغوة هاي شيلها وكبها، لا تاكلها، شيلها وارميها. طبعا راح تشعر انك بتشيل بالعسل، لا هاي رغوة، ولا تشيل من العسل، شيل الرغوة الفوقانية قدر الامكان حتى يذوب الحصلبان. وبعد ما يذوب خليه يبرد كامل، لا تحطه في ثلاجة ولا شيء، بس يبرد. تضع في مرطبان هاي الكمية وبعدين حطها بالثلاجة. وكل يوم ملعقة بعد الأكل، بعد الإفطار ملعقة، أو بعد الغداء اختار، وبعد العشاء يومي ملعقتين مش ثلاثة، ملعقتين من هاي الخلطة. لا تضيف أي شيء عليه نهائيا. بعد الإفطار ملعقة. ما تمكنت بعد الإفطار، بعد الغداء، مش الغداء الساعة 5 و6، لا صار عشاء، يعني الغداء بده يكون الساعة 2 بعد وجبة، أو أكلت لك شيء، أكلت الخلطة هاي تحطها على جنب. في سلطة أيضا تابعة للأكل، هاي تابعة للأكل الملتهبة. جزر، جرجير، خس، بقدونس، نعنع، أي شيء أخضر، وبصل، رأس بصل، مش رأس بصل من الها، رأس بصل متوسط. تعمل سلطة. الجزر حبة، الجرجير قد ما بدك، بقدونس يعني ربع ضمة، نعناع ورقتين ثلاثة هيك مشان النكهة. أي شيء أخضر تعمل منهن سلطة. البصل تعمله شرايح، تعمله شرايح كبيرة. وإذا حبيت تضيف طماطم أو مطيشة اللي هي الشيري، مش هذيك البندورة الكبيرة، الشيري الصغيرة، أنا هاي بذرتها بلدي. وبتضيف عليه ملح خفيف، لا تكثر ملح، والأفضل ما تحط ملح. بتضيف خل، معلقة خل بتحطها على الخلطة هاي، بتخلطه بتاكل مع كل وجبة. أفطرت بتاكل معاها، تغديت بتاكل، بتحط السلطة. العشاء نفس الاشي وبكثرة. هاي الخلطة مفيدة للرجال مع خلطة العسل، يعني خلطة العسل مربوطة بهاي الوصفة مع هاي السلطة.
من فوائدها إذا عملت وجبتك في شوفان مثل ما وصفت في فيديو سابق، الشوفان بخفف الوزن أيضا. مع هاي السلطة أكلت شوفان، بتعمله شوربة، بتعمله خليه جامد شوية، تخلي وجبتك وبتاكل معها سلطة. هاي تخفف الوزن، مجرب. تشيل الدهنيات، لأنه الشوفان يمنع الجسم من امتصاص الدهون، يمنعه، خليها طالعة، أو الدهون الضارة. طبعا أي شيء ضار من الدهون الشوفان يمنع امتصاصه نهائيا. طبعا هاي صارت عندك وجبة شوفان مع السلطة مع العسل. شوفان يمكنك تعمله أكل عادي، زي تكون جامد، تاكله أكل عادي مع سلطة هاي اللي ذكرت قبل شوي، وبعدها معلقة عسل اللي انت عملته. هاي وجبة من أفدع ما يمكن للرجال. أيضا في وصفة للسعال، السعال المزمن. مش مزمن إنه الواحد معاه سعال وبقح حاليا، اللي زي حالاتي كانت معي، ما كان يمر شهر وأنا صغير من عمري 16 سنة حتى وصلت فوق 30 القحة ما تفارقني. شو السبب؟ دواء شهر كامل أوبربنسلين وكبسولات أوبربنسلين يومي اشتريت. الحمد لله رب العالمين استعملت هاي الوصفة وراحت مني من قبل 20 سنة إذا مش أكثر. تجيني قحة بستعمل دواء خفيف أو ما بستعملش فترة. بتجيب كاسة عسل كبيرة أو كاسة عسل صغيرة مثل ما بدك، وتفرم بصل ناعم، يعني قطع صغيرة جدا تفرمها، مش كمية كبيرة، نص راس متوسط. وبتجيب البصل وبتضعه فوق العسل. هاي الكاسة بتضيف البصل فوقيها مفرومات فوق العسل، بتغطيهن بصحن لا يقل عن 4 ساعات. يعني عملتها المساء، ثاني يوم الصبح تجد العسل تحول إلى ماء سائل، مش جامد، سائل. حتى لو كان عسل، طبعا بدك تجيبه عسل صحيح، وبتصفيه بمصفاية وبتحاول تعصره، انك ما تخلي شيء من البصل. بتكب البصل وصار عندك دواء قحة او دواء سعلة للي عنده سعال مزمن ومتعبه. الطفل يستعمل ملعقة صغيرة مرتين صباحا ومساء، والرجل ملعقة كبيرة صباحا ومساء على الريق، يعني قبل الإفطار والعشاء، يا أما بعد العشاء بفترة ساعة، أو قبل العشاء فترة ساعة، يعني المعدة تكون فاضية. هاي الوصفة يا أخوان مجربة 100%، ولله الحمد. في خلطة أيضا مجربة للرجال، عصير البصل، مية البصل بتحاول كيف ما بدك تفرمها، بتطحنها، المهم عصير البصل، بتعصر البصل بشاشة بأي شيء، المهم تطلع مية البصل. بتجيب لك راسين كبار الكبار، بتطلع مية بصل قدر كاسة كبيرة أو متوسطة نوعا ما. هاي طبعا بنضيفها للمائدة الملتهبة، وبنجيب كيلو عسل للكاسة الكبيرة، نص كيلو كاسة صغيرة. نطبخ العسل مع مية البصل. العسل نطبخه نار هادية، ونصب عليه البصل أو ماء البصل، نضل نحرك فيه حتى تظهر رغوة. الرغوة هاي بنشيلها، بس نشيلها بننزلها عن النار
يعني الغليان بعد ما تغلي مع البصل يعني 5 دقائق، مش تقعد ساعة ساعتين، لا، غليان بسيط حتى بس تطلع الرغوة الموجودة. الرغوة اللي طلعت هاي بنكبها، نضعها في مرطبان ونحطها على جنب حتى تبرد. بتكون مجهز اللي هو حب القرنفل أو كبش القرنفل أو بيقولوا له المسمار. مش كمية كبيرة، كمية بسيطة. يعني الكيلو عايز له ملعقة واحدة، ملعقة كبش قرنفل، ملعقة كبيرة دار صيني أو سموها القرفة، تحطهن بالخلاط وبتطحنهن طحن حتى يصير ناعم ناعم، شكل بودرة. وبتمسكهن بتخلطهن مع العسل، لا تغليهن مع العسل، تخلطهن مع العسل. وإذا قدرت تجيب زنجبيل، تكون انت متأكد منه انه زنجبيل صحيح، لانه الزنجبيل اللي بنباع بالسوق الله اعلم شو مطحون. واذا قدرت تجيب زنجبيل انت تنشفه بنفسك، تطحنه، او بتحط عصارة الزنجبيل. اذا قدر معلقة تعصر لك شوية في تاعت قطعة الثوم هاي، تعصر قدر معلقة تقريبا، بتضيفها على الخلطة. طبعا هاي الخلطة لكيلو عسل. آه، طبعا البصل قلنا انطبخ مع الثوم مع البصل مع العسل، انطبخ مية البصل زائد كبش القرنفل مع القرفة. في مادة عشبة أو خشب بسموه خولنجان، هذا إذا بتستعمله بدل الزنجبيل إذا قدرت حار جدا، هذا عود. إذا قدرت تجيب من عند العطار قول له بدي خولنجان، يعني بتاخذ لك قطعة تطحنها مع الحب الموجود مع القرفة والكبش القرنفل. لا تكثر من الخولنجان، يعني قطعة قد بحجم نص الإصبع، حارة جدا هاي، حرتها مثل أقوى من الزنجبيل. تطحنهن ناعم، ما قدرتش تطحن إذا في خشونة بحطهن بهاون وبدقهن مظبوط حتى يصير ناعمات جدا، وبتضيفهن على خلطة أو مطبوخ العسل مع البصل. وهاي وصفة رهيبة جدا للرجال. وسلامتكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.